تعالى بقى ارشح لك مطعم تروح وتتبسط فيه، ومش عايز حاجه منك خالص غير ان انت تدعي لي دعوه حلوه كده في الكومنتات، ودوت مش اعلان خالص. وعايزك اول ما تشوف الفيديو دوت تصلي على سيدنا النبي كده في الكومنتات وتدوس لايك، وعشان صوتنا امانه، وعشان دي صفحتكم انتوا، وعشان عارفين ان الواحد بيتعب قد ايه في القرش دلوقتي. عمرنا ما هنلبسكم في مكان تروحوا تلاقوا فيه الاكل مش كويس خالص. وزي ما انتوا عارفين بقى نبتدي جولتنا بالصلاة على سيدنا النبي وبركة بسم الله الرحمن الرحيم. بدأت من الكبدة، والكبدة عندهم التتبيلة بتاعتهم مميزة، واللي عارف علي الشرقاوي في العباسية عارف انا بقول ايه بالظبط. طبعا اللي انا بعمله دوت لزوم الدلع، اللي هو شويه طحينه مع قرن الفلفل وناكلهم، ويا سلام بقى على الجمال. وانا عايزك وانت بتتفرج كده ترمي عينيك على الورقه اللي محطوط عليها الاكل، مش شاربه زيت خالص. والجمبري بتاعهم يا جدعان انا حابب اشيد بيه من هنا لبكره، ودوت بقى اللي يستاهل ان انت تقول عليه ان هو معمول كما يجب ان يكون. وبالنسبه لي بقى ده احسن شرقاوي بيعمل جمبري، والجمبري ده اسمه جمبري مخصوص. وانا عايزكم بقى تبصوا معايا كده على العضه بتاعت السبيت باينه وانا بدوس عليها، حتى السبيتها طارت. طعم السبيت من عندهم جميل وبيعض وحلو قوي. وعايز اقول لكم ان انا واحد اتحولت من ان انا كنت بكره المخ من 10 سنين الى واحد بيحب المخ جدا دلوقتي، وما ينفعش اكل الاكله دي من غير مخ. والمخ من عندهم نضيف جدا، وزي ما انتم شايفين كده ان السمك الفيليه شكله نضيف وطعمه جميل جدا، وانت بتاكل كده تحس ان طعمه فريش. فعجبني الجزل من عندهم اللي هو الفيليه ده تحفه. وحابب اقول لكم بقى ان الرز عندهم جميل جدا، عشان عاملينه بطريقه مختلفه شويه، مش زي الرز الصياديه اللي هو غامق يفضلوا بقى يشوحوا البصلايه مع الرز لغايه لما يحمر. لا ده نص نص، البصلايه مش محمره قوي والرز مش متشوح قوي في الزيت، وكمان حاطين عليه فلفل الوان فطعمه فوق. واللي بيروح بقى عند علي الشرقاوي عارفين ان السمكيه البولتي عندهم بتبقى جميله جدا، عشان التتبيله من جوه بتبقى باينه، والسمك كمان نضيف، وكمان البولتي عندهم فريش يوم بيومه. والعشاق السمك بقى حابب اقول لك ان الكيلو عندهم ب 150 جنيه، وما اعرفش بقى بيبقى دوت سعر اليوم ولا هو ده سعره على طول. وطبق الرز ب 25 جنيه، فانت ممكن تجيب لك سمكايه وشويه رز وهتتمتع جدا على فكره. وهنا بقى كنت بقول للراجل اللي معايا ان خلاص كومبليت والتانك اتملى، وديت الاسعار بتاعتهم لو تاخدوها سكرين شوت عشان لما تروحوا. ودي شكل السلطات بقى من عندهم، باينه ان كل حاجه عندهم بسم الله ما شاء الله فريش. واللي اكتشفته بقى في علي الشرقاوي ان انت ممكن تروح تلاقي الاسعار عاليه سنه، 50 جنيه في الكيلو، 40 جنيه في الكيلو كده، بس اضمن لك ان انت هتروح هتلاقي كل حاجه عندهم نضيفه جدا ومفيش ريحه لاي حاجه، والطعم عندهم مظبوط وهتتمتع. والمكان الجميل دوت اسمه علي الشرقاوي في ميدان العباسيه، والناس الاكيله اللي بتتفرج علينا عارفه علي الشرقاوي من زمان جدا. واكتر حاجه عجباني بقى ان هم عاملين مكان للاسماك والجمبري والفيليه والكبده والمخ هناك لوحديهم، فدي حاجه جميله جدا. بقالك كام سنه يا عم طارق؟ يعني داخل كده 40 وشهور. اللهم صل على النبي. حبيبي ربنا يكرمك. فاكرنا ولا لا؟ فاكرك حبيب قلبي. احنا بنيجي بقالنا قد ايه بامانه؟ كده بقالك كده يمكن اللهم صل على النبي داخلين على 12 أيوة. 15 سنه. ايوه صح كده؟ صح كده. فاتحين بقالكم كام سنه يا عم طلعت هنا؟ في العباسيه. في العباسيه من 82 سنه 82. اللهم صل على النبي. كنا فاتحين قبل كده من 79، يعني اساس الكبده من 79، بس فتحنا في العباسيه هنا سنه 82. ده تاريخ ما شاء الله. ربنا يكرمك. طب بقول لك ايه، يعني انتوا من اوائل الناس اللي فتحت الكبده يعني بالرده دي اللي هي الشرقاوي عموما ولا؟ لا من بعد، يعني من بعد تاني واحد يعني واحد شرقاوي. يعني انتوا من اوائل الناس اللي عملته في القاهره اصلا حبيبي، او في مصر، صح كده؟ حبيبي يا حاج.